طلاق الفنانة العراقية رحمة رياض من النجم العربي العراقي ألكسندر علوم نجم مسلسل الحيرة. مرحبا متابعينا، جديد بالقناة خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. نشرت البيجات العراقية المعروفة والمحبوبة والموثوقة قالوا أنباء عن انفصال رحمة رياض والكسندر علوم. على من استندوا على انه الكسندر نزل قال من لا يرى في قربي مكسبا لي له. سحقت ما بي حل اعيد الفيديو، خلينا نكمل لكم. من لا يرى في قربي مكسبا له فانا لا ارى في بعده خسارة لي. تمام، هذا هو اللي استندوا عليه. ما اعرف انتم شو تقولون، معقولة انه لمح على انفصالهم يعني او غير احد؟ يعني ما معقولة يعني قابل راح ينشرها على مود مثلا شركة انتاج او غير شيء، لا يعني اكيد على مود ناس مقربين من عنده. فالناس استندت على هذا وقالوا انه رحمة اصلا صارت كومة بعيدة عنه وراد يأكد انفصالهم بهذا البوست. شو رأيكم انتم، صحيح يطلقوا او لا؟